مضاعفات السعال الديكي أو مرض السعال الديكي. المضاعفات بتشمل الجهاز التنفسي والجهاز الهضمي والجهاز العصبي ومضاعفات بالدم. الجهاز التنفسي: التهاب الأذن الوسطى والتهاب رئوي وتمدد بالشعب الهوائية وتجمع هوائي أو تجمع صديدي بالتجويف البلوري، كما يحدث تنشيط أو انتشار للضرن إذا ما كان موجودا من قبل. بالنسبة للجهاز الهضمي، قد يؤدي القيء الشديد المستمر إلى الهزال، كما يحدث سقوط للمستقيم، أو قد يظهر بعض الأحيان فقر، كما تحدث قرحة أسفل اللسان. بالنسبة للجهاز العصبي، يمكن أن تؤدي نوبات السعال إلى نقص الأكسجين، مما يؤثر على الجهاز العصبي ويسبب تشنجات، كما قد يحدث التهابات بالمخ أو نزيف بالمخ، مما يسبب تلفا مستديما بالمخ. رقم 4: مضاعفات بالدم، فقد يحدث نزيف شديد نتيجة للسعال، وقد يحدث هذا النزيف بالأنف أو تحت الملتحمة أو بالمخ.